السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد. اليوم بغيت نوجد معكم واحد ال glace بالكراميل تاع بال nougat والكراميل. اول حاجة عندي واحد المقلاه، تبعوا معايا مزيان. غندير فيها كاس تاع سنيده، صافي، وغادي نخليه هنايا. راه غادي نقصوا العافية حتى لحد، وغادي نخليه حتى يبدا يتكراميليزا مزيان، وعاد باش غادي نبدا نحركو. انا هنايا غادي نخليه يذوب. ها هو راه بدا كيذوب السكر، خاصو يذوب مزيان باش نضيف معاه هاد الزلافه تاع اللوز باش نصايب ال nougat. هنايا ها هو بدا كيدير. شوفوا، اهم حاجة في هادشي كامل هي تنقصوا عليه البوطه باش ما يتحرقش ليكم ويطلق ديك النسمه تاع الحريق في ال nougat. انا راه نتوما راه دايرة غير على هاد الضوء، ومع ذلك كنحس به بحال شوية مجهد. غنخليها تذوب السكر ديالنا، نبقى نحرك بحال هكايا باش يذوب السكر. كتحركوا باش ما يتحركش لكم غير في جهة واحدة، خاصو نتوما كديروا هو كتحركوا باش هو يبدا يذوب كامل، ما يبقاوش عندنا دوك الحبيبات. عاد باش نرميو اللوز ديالنا اللي مسحناه مزيان. دابا مع هاد الحرارة ما كيصلحوا غير هاد الكلاصات الواحد يصايبهم في الانواع وفي الاشكال وفي النسمات ويحطوهم في الفريغو الوليدات. صافي، حنايا دابا هنايا غادي نرميو اللوز ديالنا. ها هو صافي، وغنبداو نحركوه. وباش غنعرفوه حنايا بلا راه هاد اللوز ديالنا راه طاب، غيبدا يطقطق. غتسمعوا ديك الطقطق تاع اللوز، غتعرفوا بلا راه بدا كيدخلوا الطياب. حنا هنا باش ما نديروش اللوز خضر، خاصو ضروري ال nougat، هذه هي خدمتها. صافي، انا غنبقى ندير هكايا نحركو باش ما يتحركش ليا السكر. صافي، غنبقى معاه هكا حتى يطيب. واخا تشوفوه فحال هكايا كيبدا يتجمع ليكم، ما تخافوش منه، ومع ذلك بقاو تحركوا، حيت غادي يكون ديك الساعة داب ديك السنيده اللي داك السكر، دوك الحبيبات تاع السكر غيكونوا دابو. نتوما غتبقاو تحركوه، واخا يبدا يتعصب معكم هكايا بقاو تحركوه وتقلبوه. صافي، غتبقاو هكا حتى تحسوا بداك اللوز ديالكم طاب وتزولوه. صافي، هنايا بعد ما تكراميليزا لينا هاد اللوز ديالنا، غادي نديروه هنايا يبرد، نخليه يبرد مزيان، نهبطوه كامل باش تعرفوه بانه طاب. راه باين ملي كيبدا، حيت هو ملي كيبدا يطيب بحال كتبدا تقشر ليه ديك القشرة. هذيك القشرة منين تشوفوها ولات ديك النواة الداخل ديالو ولات اللون ديالها بحال اللون ديالها بحال marron، ولكن ماشي قهويه بزاف، ما تكونش محروقة، تكون غا داخلها تولي ذهبية. صافي حيدوه، حيت لان غيرجع ليه طياب هنايا. صافي، هنايا غادي نحيدوه كامل وغادي نديرو ليه بحال هكا وغنخليوه يبرد مزيان. غنخليوه يبرد مزيان باش غادي نطحنوه، وهو باش غادي نصايبو ال nougat ديالنا. صافي، حيت هو راه غا شوية غادي يكرم. باش غنحضرو دابا غادي ندوزو ملي خليناه يبرد على جنب، غادي ندوز باش نحضر ال glace. عندي هنايا هاد الباكيه ديال ال glace، وعندي هنايا الشونتيي ديالها. انايا ما عرفتش واش فايت دايرينها البنات في اليوتيوب، المهم انايا بغيت نديرها. غادي نخلطهم بجوج. وعندي هنايا الحليب، راه هانتوما راه بحال داخله الثلج هنايا، وغادي نديرهم هنايا في هاد البانيو ياك، وغادي نطربهم هنايا. انايا درت داك ال glace، داك ال sachet ديال ال glace، وغادي نزيد عليها تاع الشونتيي. ها هما، يعني غادي ياخذوا ليا نص لتر تاع الحليب بجوج. هنايا باش غادي ناخذ العبار تاع نص لتر د الحليب، عندي هنايا هاد الكيسان ديما كناخذ بهم العبار. عندي هنايا درت الكاس الاول، وغنزيد الكاس الثاني. الحليب راه داخلو التجميده مزيان جامد، غا حيدتو من الفريزر باش. وغنزيد نص كاس. وهنايا غادي نضيف واحد شوية تاع نيسلي، لان هذا اللي ندقتو راه لقيتو حلو شوية، باش يجي منين تاكلوا ال glace ديالكم يجي معلك، ماشي يجي غا دوك الساشيات مطربين مع الحليب. صافي هنايا غنبدا نطرب. بسم الله. المهم البنات مع هو فيه الصداع غادي نطربهم، وانا هذا ما بغيتوش يجي ثقيل، بغيتو يجي شوية مرخوف، ما يجيش ثقيل باش يجينا زوين في الماكلة. الا كان ثقيل راه غيجي معصب، ما غتقدروش تاكلوه بالمعلقه. هنا الخليط ديالنا نتوما شوفوا كي جا، ما خاصوش يجي ثقيل. هنايا غادي نضيف انايا هاد الكراميل، اصلا déjà كنت صايبتو البارح البانكيك للدراري وصايبتو غير في الدار. ندير جوج معالق كبار لانه هو اصلا المذاق ديالو زوين. وغادي نضيف هاد جوج دانونات تاع هادو ها هما تاع ال flan باش يجيكم ال glace زوين ما يجيش خاوي. كنسوس حتى هذاك الكراميل اللي فيه. صافي وغادي نطربهم. هنايا صافي ها هو ال glace ديالنا طربته. هنايا طحنت هذاك اللوز اللي كنت درتو كراميل، ها هو اش كي كيجي. صافي دابا غادي نقص واحد شوية حيت غادي نبغيه للتزيين، ونقص واحد شوية عاد باش ندير كلشي في ال cercle. هنايا غادي نضيف واحد شوية من هاد، عرفتي راه هو باقي شي شوية سخون، خفت عليه خسر ليا ال glace. غنحركو باش يجي من الداخل معلك. هاد ال glace البنات راه كيجي حتى ملي كيجي عندك شي ضيف يكون ضياف ولا شي حاجة، راه دغيا كيوجد، ما كياخذش حتى بزاف تاع الوقت، غا هو كيبغي غا حاجة وحده، كيبغي تصايبيه قبل وتخليه في الفريغو. هو اهم حاجة هو ياخذ وقته في الفريغو. والله الا هذا احسن من داك اللي كنشريو من الزنقة. في العوض ما تمشيو تشريو الدراري داك McFlurry ولا تشريو داك الشيء ما عرفناش حتى هو الماكينة واش نقية ولا لا. اللهم من الاحسن تصايبوه، راه كيتقام رخص والله ما غالي. صافي دابا انا غادي نوجد ال cercle اللي غادي ندير فيه ولا داك ال moule اللي غادي ندير فيه ونتلاقى معكم. صافي انايا دابا هنايا درتو في هاد ال cercle، غادي نقادو من الفوق وغنغلفو بالميكا وغنخليه ليلة كاملة في الفريزر حتى يجمد، عاد باش ديك الساعة غادي باش نزينو انايا داكشي اللي بغاو الدراري ولا اللي بغيت انايا بحال بحال. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا، ها نتوما كي كيجي. هو دابا راه خليته زوقته ورجعته للفريغو كيجمد، هما كيجي زوين. وما نقولش لكم المذاق كي داير، وانتم باش ما بغيتو تزينوه. انا هادشي اللي عندي زينت به، درت شوية، ما خديت شوية من ال glace ودرت فيه نسمه تاع ال pistache. المهم داكشي اللي عندي زوقت به، وشوية د الاناناس، ها هو طريفه تاع الاناناس تاع ال conserve ها هما، وداك ديك ال nougat اللي صايبت. المهم باش ما بغيتو تزوقوا زوقوا. كنتمنى تدعموا القناه وديروا like و commentaire، واللي ما مابونيش يتابونا، والسلام عليكم.